شو هالترتيبة الرهيبة هي وشو هالهريسة يلي عملناها بالبيت، بتاخد العقل وبتشهي القلب. بسم الله ما شاء الله. هي الهريسة بإذن الله إذا بتسووها مثل ما قلت لكم لتاكلوا أطيب هريسة. بنسمي بالله وبنجيب الجاط تبعنا وبننزل عليه ب4 كاسات سميد، وعيار المكونات لازم يكون بكاسة واحدة، يعني إذا كانت الكاسة كبيرة أو صغيرة ما بتفرق، بس المهم تكون موحدة لكل المكونات. بنسمي بالله وبننزل فوقهم بكاستين سكر، وهي الثانية. هلا على السريع بنلحقهم بظرف baking powder، بنسمي بالله وبنقلب هي المكونات الجافة كلياتها مع بعض. وهلا بنجيب لنا معلقتين سمنة، واذا كانت السمنة حيواني بيكون يا سلام اموركم ذهب. بتقدروا تبدلوا السمنة الحيواني بنباتي، بس الحيواني اطيب، بس بالزبدة ما بتتبدل نهائيا، يعني اوعكم تحطوا زبدة، حصرا سمنة. نسمي بالله وبدنا نبسها السميدات بالسمنة. بدي خلي هيك السمنة تعشقهم عشق للسميدات بهذا الشكل هيك حبايب القلب. هيك السميدات صاروا عندي جاهزين حبايب القلب. وهلا يا احلى عالم بيلزمني فوقهم كمان كاستين لبن زبادي، وبنفس الكاسة اللي اشتغلنا فيها. وهلا بنسمي بالله وبنقلب هالسميدات مع اللبن ومنخليهم يدوبوا بغرام بعض. هيك خليط الهريسة يا احلى عالم صار عندي تمام واموري 100%. هلا بنقول بسم الله وبنغطيهم، وبدنا نتركهم على جنب شغلة 4 ساعات لل 24 ساعة. لما مضى على الهريسة تبعي 8 ساعات بالتمام والكمال. انتم بتقدروا تخلوها 4 ساعات وتشتغلوا فيها، بتقدروا تخلوها لتاني يوم كمان عادي، بيصير اكثر من 24 ساعة ما بيصير. نسمي بالله حبايب القلب وبنكشف على العروس وبنعمل لها هيك تقليبة سريعة على الخفيف يعني. وهلا بنسمي بالله وبنجيب الصينية تبعنا وبننزل عليها على السريع بشوية سمنة، وبنفرد هالسمنات هيك بالصينية كلها، بنعمل لها دهنة مرتبة. هلا بنسمي بالله وبنجيب الهريسة تبعنا وبننزل فيها على الصينية. شايفين لي قوامها شلون بده يكون؟ بهذا القوام ممتازة، يعني القوام لازم يكون سميك. وهيك الصينية الأمورة تبعي صارت أمورة ذهب. وهلا بنسمي بالله يا احلى عالم وبدنا نقطعها. قطعوها بالشكل يلي بيناسبكم حبايب القلب، شلون بتحبوا تقطعوها قطعوها. اذا حبيتوا تقطعوها بشبك الفرن كمان بصير، يعني اذا ما رح تزبط معكم التقطيعة فيكم تقطعوها بشبك الفرن، بتطلع كتير حلوة ومرسومة رسم. بعد ما قطعنا الصينية بدنا نزوزقها شوي. هلا بنجيب لنا شوية لوز ومنزينها. حبيتوا تحطوا 3 حبات بصير، حبيتوا تحطوا حبة بصير، يعني إذا أنتم متفضين وبتحبوا الزوزقة حطوا لها 3 بتطلع أحلى. واللوز اللي منزين فيه حبايب القلب لازم نكون غاسلينه قبل ما نزين فيه مشان ما يحترق معكم بالفرن. وهيك يا أحلى عالم صارت صينيتي جاهزة وأموري باللوز، وباللوز نظامي هالمرة. شايفين لي ما أحلاها، بتاخد العقل. هلا على الفرن، نحط الصينية تبعنا بالرف التحتاني بالفرن. الفرن شغال عندي على حرارة 200 ومحمينه قبل ب10 دقايق. بدنا نحطها شغلة نص ساعة وبعدها بدنا نطالعها ونشتغل فيها. هلا يا أحلى عالم مضى على الصينية الأمورة تبعي حوالي نص ساعة بالفرن، وهلا صارت باللمسات النهائية. هلا بدنا نسمي بالله ونقطعها التقطيعة النهائية على نفس الخطوط اللي مشينا عليها. بسم الله. إذا حبيتوا دهنوا السكينة هيك مثلي سمنة بتريحكم كثير بالتقطيع، بتصير بتمشي معكم أسرع مثل الحلاوة. وهيك قطعنا الصينية الأمورة تبعنا، وهلأ بدنا نرجعها على الفرن بس على الرف النصاني، وبدنا نشغل الفرن من فوق وتحت. هلأ شرفوا معي لحضر لكم قطر شغل أكابر له للهريسة خصوصي. بنسمي بالله وبنجيب الطنجرة تبعنا وبننزل عليها بكاستين سكر، بلحقهم بكاسة مي. نسمي بالله وبنشغل عليهم الغاز، وبدي استنى المي لحتى تروق ويدوب السكر. بس غلى القطر عندي يا احلى عالم وداب السكر على الاخر. هلا بننزل عليه بشوية ملح الليمون او شرحة ليمون صغيرة، انا لقيت ما عندي ليمون، ملح الليمون بيصير. وهلا بنتركهم ليتعقدوا على 100 مهلون. هلا بنسمي بالله وبننزل فوقهم بمعلقة سمنة حيواني. هي الاضافة رح تفرق معكم كتير بالقطر تبع الهريسة، يعني ضيفوها ورح تدعوا لي باذن الله تعالى. استوى الرزق معنا حبايب القلب، وقربوا شوفوا لي على هالمنظر اللي بياخد العقل. هي هي التأميرة اللي بيقولوا لكم عليها جناح الدبور. هلا بنسمي بالله على السريع وبننزل عليها بالقطرات وهي سخنة والقطر سخن. بسم الله. يا سلام يا سلام، يعني هي الهريسة بإذن الله إذا بتسووها مثل ما قلت لكم لتاكلوا أطيب هريسة. هي الأكلة بتحب القطر يا أحلى عالم، لهيك كترولها القطرات بتطلع معكم شي ناهي وعلى الآخر. وهلا يا أحلى عالم بدنا نستناها لتبرد شوي وبعدين بنقطعها مع بعض. إذا هلا قطعتوها وهي سخنة بتفرط معكم. وهلا بعد ما بردت هالهريسة الأمورة تبعنا، هلا بدنا نسمي بالله ونقطع. بسم الله. بنسمي بالله وبناخذ من هالقطايب. بسم الله. يا عيني يا عيني على العنب الزيني. قربوا شوفوا لي على هالمنظر اللي بياخد العقل. بسم الله ما شاء الله، وعلى هالتأميرة النغم يلي طالعة معنا. وانتو اكتبوا لنا بالتعليقات اعزمي منظره ما بشهي القلب. بسم الله. قربوا قربوا لعندي وشوفوا لي على هالمنظر، طالعة بتجنن من الاخر.